السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. نبداو صلاة نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم نهار جديد، فيديو جديد. اليوم البنات بغيت نشارك واحد الوصفة زوينة بزاف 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 بزاف، اللي هي غادي اختي ديال الفاخر. ايه الفاخر ولا الفحم، كل واحد اش كيقول ليه، كاين هنا اكثرية كنقول ليها الفاخر. المهم عليناش، كتشدي اختي الفاخر. المهم ما بغيتش نوريكم داكشي، المهم نزرب نخفن. المهم البنات كتشدي الفاخر اللي هو هذا، كتشديه كديريه في المهراز، كدقيه في المهراز. بغيتي تعاوديه في الطحانه ولا hachoir، المهم اللي بغيتي. انا درته غير في المهراز، طحنته في المهراز. ملي كملت غربلته، شو هانتوما صافي غربلته في داك الغربة الرقيق، وعاوتاني طحنته وعاوتاني غربلته. شو كي جا؟ انا درته في هاد القرعة هادي، ها هي راه غادا نعمرها، كيبان بحال الكحل. غادا نعمر هاد القرعة هادي وغندير واحد القرعة صغيرة غيشيط ليا. المهم البنات هذا زوين بزاف، كتشديريه مع الشيته ديال السنان، وتحكي سنانك وكديريه، ديريه جوج خطرات في النهار ولا ديريه مرة في النهار، تشو مخك ودماغك على حسب الكانه ديالك تي. المهم البنات كاين اللي كتحك اسنانها جوج خطرات، كاين اللي كتحكم مرة واحدة، كاين اللي كتحكم مع ثلاث الخطرات، كل واحد اش. كاين اللي كتبغي تنعس عندك تحك سنانها. المهم البنات هاد الوصفة زوينة بزاف، وانا جربتها صراحة زوينة عجبتني. المهم انا دقيت بزاف، هانتوما راه هاد القرعة هادي كبيرة شوها عامرة، وهذا الشيء خير الله. وصافي كديري مع شي تحكي بسنانك صافي. هادشي اللي كاين البنات، كيوليو سنانهم على السينات هما البنات. وصافي هادشي اللي كاين البنات، فيديو خفيف ظريف بلا ما نطولوا. هادشي اللي كاين البنات، السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم، سلامه.